السلام عليكم أخي التلميذ، أختي التلميذة، أخي الطالب، أختي الطالبة في قناة هاته اللي تنشرح فيها دروس اللغة الفرنسية لجميع المستويات. وكنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم واللي اللايك ديالكم، وكنتمنى تبارطاجيو هذا لا فيديو هذا، حيت هو خصيصا للطلبة ديال العام الأول اس2 concernant le module de la versification. في هاد لا فيديو هذا غادي نشوفوا بزاف ديال الحوايج اللي هما خاص الطالب يمشي بيهم لا كلاس نهار ديال ليكزامان. يعني شنو بغيت نقول هاد لي فيديو، هاد لي زيدان اللي غادي نعطيكم دابا وهما كاينين نهار ليكزامان ان شاء الله. وكنتمنى لكم التوفيق كلكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكنتمنى تبارطاجيو لاشين، بارطاجيو باش كلشي يستافد، كلشي يقرا على راسو، كلشي ينجح، وكلشي يوصل ان شاء الله. دابا غادي نشوفو لو كور ديال لا فيرسيفيكاسيون. ما تنسوش المشاركة وضغطوا على اللايك وضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. لي موديول الاخرين غادي يكونوا واجدين au fil du temps. On commence. La versification يعني خص اصلا يكون عندك شويه ديال لا فونيتيك اللي قريتي في الاس 1. ماشي شويه، وانما ما كنقصدش شويه، وانما تنقول لك خص يكونوا عندك معارف مسبقه لي زيدي بريسيدونت على لا فونيتيك. علاش؟ حيتاش عندنا هنايا لو ديكوباج سيلابيك. السؤال الاول في ليكزامان اللي كيتحط هو اللي تيقول فاش تيقول لك étudier les éléments de métrique. هنايا كتعرف باللي راه خصك تشوف اولا لو ديكوباج سيلابيك، يعني هذاك لو ديكوباج اللي كنتي كتشوف في الاس 1 في لو موديول ديال لا فونيتيك. من بعد ما كدير داك الديكوباج كتقطع، كتشوف شحال من الصوت عندك، شحال من سيلاب. ملي كتلقى العبار ديال لي سيلاب اكيد كتسميه. باغ اكزومبل الكسندران اوكتوسيلاب اكزاسيلاب كتسميه. هذا راه عندكم في الكور. وهذا الشيء دابا اللي خديتو هذا الشيء ما درتوش هنايا عندي قدامكم. وانما هذا الشيء زعما ماشي شي حاجه صعيبه بزاف، الطالب غادي يقدر انه يميزها. فهاد لاغيم هادي ملي تنقول لك اتوديي لاغيم يعني كندرسوها في 3 ديال لي ديمونسيون، 3 د الابعاد، اللي هي البعد الاول اللي هو لو جونغ دي غيم، واش فيمينين ولا ماسكولين. كنشوف النهايه ديال لي فيغ، كنشوف باش كتلا هاد لاغيم. الا كانت كتلا ب او ميي راه il s'agit d'une rime féminine. تقدر تلقاها تتسالى ب او ولا ب او ولا ب تي ولا ب اس. il s'agit d'une rime masculine. بوحدو، مية بوحدو هو اللي تيماركي لنا لا غيم فيمينين. واضحه هاد لو جونغ. غادي نمشيو لا ديسبوزيسيون دي غيم، يعني بلاصه لي غيم، البلاصه ديالهم فين جات. كيف ما كتشوفوا على الشكل ديال بي بي، يعني يسون بلات، يعني هنايا متابعين، او سويفي يعني متابعين. كيف ما كتشوفوا في ليكزامبل ديال جان اندورمي ديال فيكتور هوغو، كنشوفوا مان يعني بي بي، مان مع اي ريفي او كونساي. هنا كنقولوا متبعه وحده مورا وحده. غادي نشوفوا لا غيم كروازي اللي هي ا بي باغ اكزومبل
في هذا ديال الكارنفال تشوفي الكوتي غاباش ها هي سالتيرن، سيتادير هنايا تنقولو لي دي ريم féminine s'alterne avec des rimes masculines. علاش؟ حيتاش كروازي كيتكروازا هي اش حتى فاش و تخيني مع ني، يعني كيتكروازا، كاينه لالتيرنونس. وغادي نمشيو ل ا بي بي ا. شنو بغا يقصد لينا هنايا؟ باللي هاد لي ريم امبغاسي، il s'agit دي ريم امبغاسي. فهاد لو شيما هذا ديال لي روغري كنشوفو فواياج مع اج، شنو دايرين؟ معنقين هذيك زون ديال طوازون وديال غيزون. كنظن باللي هادي لا ديسبوزيسيون واضحه. غادي نشوفو لا ريشيس دي ريم. امتى كنقولوا عندها واحد السميه اخرى تقدر تحط لكم في ليكزامان، هي لا كاليتي دي ريم. لا كاليتي الجوده ديالها، بقى تفكرها ولا بقيت تفكريها باش بالجوده. لا كاليتي دي ريم. لا ريم بوفر ملي تلقاو واحد لو سون هو اللي تيتعاود سون واحد. بار اكزومبل كيف ما كتشوفوا دابا بارتي طابي، عندنا اي ان سول فونيم كي سو ريبيت. كنقولوا هنايا لا ريم بوفر. فاش تلقاو جوج ديال لي فونيم كيتعاودوا اون كومان تنقولوا il s'agit d'une rime suffisante. جوج. كنلقاو ثلاثه الفوق، هذه il s'agit d'une rime riche كيف ما كتشوفوا في لو ديرني اكزومبل. فيزاج usage، ها هي زاج مع cheval médiéval. C'est clair؟ Très bien. كنشوفوا عاوتاني لا ميتريك ديال الدييريز والسينيريز. Le poète peut jouer sur la prononciation des diphtongues pour faire varier le décompte des syllabes et respecter la métrique. يعني هنايا شنو كيقصد لو بويت؟ باللي فاش تنديرو التقطيع العروضي وتلقاو داك الديكوباج، تلقاو بار اكزومبل 8 8 8 8 وجينا واحد لقينا فيه 7. الوغ كنقولوا هنايا عندنا واحد ديريز، هنا il s'agit d'une diérèse. باش غادي نزيدو نقطعوها نديرو ديك العمليه ديال هادوك لي زيكزامبل اللي كتشوفوا لتحت ديالاش en faisant la diérèse le lion deux syllabes. La synérise هي لا سينيريز كنقولوا il s'agit d'une synérise فاش تلقاو جو ريبيت لا سينيريز فاش تلقاو واحد الكلمه نقدروا نقطعوها باش نلقاو 8 بار اكزومبل. غادي ناخذوا ديك لو ليون اون فوزون لا سينيريز ديال لو ليون، هنا واحد سيلاب. الا بغينا نلقاو الثامن غادي نديرو لي يون بوحدها. لي يون عندنا جوج ديال لي سيلاب هنايا، جوج ديال لي سيلاب، يعني ممكن انها تقسم هذه فاش تندخلوا لا ديريز ولا سينيريز. في حاله ما قال لك البروف جبد لي لا سينيريز ولا لا ديريز ولا طبقهم في داك لو بوين، تقدر تصادفهم. غادي دير هاد القاعده هادي غادي تطبقها عليها. اي بور فينير غادي نشوفوا لي جو دو سونوريتي، يعني لي جو دو سونوريتي اي لور سينيفيكاسيون. ما معنى هذا؟ غادي نشوفوا جوج حوايج بلا ما تقراو هاد اغموني ايميتاتيف ديال اندرومارك راسين.
اللي مأخوذة من أندرومارك، غادي تشوفوا معايا غير جوج حوايج وغادي تفهموا الكور مزيان. اليتيراسيون و اسونونس. ما معنى اليتيراسيون اي اسونونس؟ هاد السؤال في ليكزامان كيكون في اليتيراسيون ولا في اسونونس. ما معنى هذا؟ كندرسو من خلال الحرف، من خلال السلاب نقدروا نأولوه، نعطيوه واحد الدلاله معنويه، يعني سور لو بلان براغماتيك و سيمونتيك. غادي نشوفوا دابا allitération répétition des consonnes distique, tercée, quatrain, quintelle, seizaine dans une série de mots. نقدروا كنكتشفوا الكونسون، واحد لو كونسون كيتعاود بزاف داك لو بويم. باغ اكزومبل ام او ان، لا بلوبار ديال لي بويم اللي فيهم لو تيم ديال لا تريستيس، لو مالور، لو شاغران، لونغواس، لا ميلانكولي، كنلقاوهم فيهم ام او ان. يعني ام او ان عندهم واحد لا ديمونسيون اللي هي سامبوليك، عندهم واحد الدلاله رمزيه اللي هو هاد لي شون ليكسيكو اللي قلت لكم دابا. يعني كندرسوا الاصوات، كنلقاو هنايا عاوتاني شي مرات اس مع اف، اس و اف. لي سيفلون كنلقاو دوك الاس و اف، سيفلون اي سوفلون. هنايا كنعرفوا باللي كاينه لو تيم ديال لا فام ابوردي. داكور؟ يعني من بين الاصوات اللي هما تيعطيونا الدلاله ديالهم من بين لي كونسون جودي. غادي نمشيو للاسونونس، ريبيتيسيون دان ميم سان فويل، سيتادير واحد الفويل كيتعاود بورتور دو لاكسون تونيك. تو m'afflige, me nuit, conspire à me nuire. اي هنايا شنو شنو كيبان لكم؟ سي لا ديستركسيون، يعني الدمار. الا جينا نقراو لا بياس دو تياتر كي سانتيتول فادر ايكريت باغ جون راسين، عندنا غادي نلقاو باللي واحد لا ديستركسيون كاينه نيت حاضره، كاين لا ماليديكسيون، يعني دوك لي تيم ديال الدمار. هذا هو الكور، كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هادشي اللي شرحت لكم. وما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي. انا ما عرفتش علاش بزاف ديال الطلبه تيشوفوا في لاشين وما ما ابونيوش، جو نو سي با بوركوا. ماشي مشكل. الله يجعل ربي يوفقكم، وبارطاجيو معايا، بارطاجيو باش كل شيء يستافد. انا كنبارطاجي في لي جروب ديال الدراسات الفرنسيه في جامعه قاضي عياض، فاس، سايز، ظهر المهراز، ومكناس، الرشيديه، ابن زهر في اكادير، و ديال المحمديه ديال محمد الخامس، لا ديال الرباط. تنبوبليي هادشي هذا باش الطلبه كاع كاملين يستافدوا، كلشي فاليدي ان شاء الله. وشكرا على المتابعه ديالكم، وبركوا على الجرس باش يوصلكم الجديد في القريب العاجل. شكرا على المتابعه، الى اللقاء، بون كوراج.